صباح الخير عليكم اخواتي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير. طبعا انتم تعرفون اني صار فترة طويلة انطي لبنتي من المنتجات، واغلبيتهن كانن حبوب وتحولن الى بودره. فاني عندي ال cordyceps القديم ابو الحبوب، وباقي عندي شوية هماتين السبايرولينا ابو الحبوب. تمام عيني، الطريقة اللي دا اسويها اما مورينزي اما مورينزايم مركز، واحد من عندهم اخلي من عنده قبغ بالكوب، وبعد ما اخلي قبغ بالكوب اخلي الفطر الريشي، اخلي فطر شيتاكي على مود المفاصل وفيتامين D 3، واخليها تشرب من ال cordyceps حبايتين وتشرب من السبايرولينا حبايتين صباحا ومساء. اخلي لها اياه طبعا بالكوب اخلطه. تعرفون انتو الفطر الريشي مر، وفي الشيتاكي بعد امر من الفطر الريشي. فشو اسوي؟ اجيب سرنجه، وعن طريق السرنجه اشرب لها اياه مثل الدواء، وطعمه يروح بيش بالمورنزايم او بالفطر، العفو، بالمورنزايم او بالمورنزي. تمام عيني، راح اشوفكم الطريقة هسه. هسه ايش راح اسوي؟ مثل ما تشوفون فتحت المورنزايم، راح ادير هالقد، يعني شي تقريبي هالقد. تمام عيني، هاي المورنزايم. اما فطر شيتاكي راح اضيف هالقد إله. اما فطر ريشي ما اريد ازود عليها، اريد شي بالمعقول بحيث يعني يكون ما يأثر عليها هالقد، والله واقلل من عنده بعد هالقد. تمام عيني، اجي شو اسوي؟ اجي ادير شوية من المي وياه اخففه. تمام، هاي هنا انا حضرت ال cordyceps والفطر الريشي، والفطر الريشي والسبايرول، العفو، cordyceps وسبايرولينا. هنا اجي اظل اخوط بيه لحد ما يتجانس كلش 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 كلش. اما اقولها هيجي شربي قبل، اما سرنجه، فهي البارحة رادت بالسرنجه، او اليوم راح اخليها هيجي الشربه. زين، تريدي بالكوب لو بالابره؟ بالأوبرا. تريد بالابره. بالابره هاي الطريقة. شوي نتحمل دقيقة دقيقتين لحد ما تبدا تشرب. تمام عيني، تحبه بهاي الطريقة، ولان المورنزايم مركز كلش حلو مثل الدبس، فهي شو تحبه. طيب تمام، وبهاي الطريقة. زين عيني، انا هيك انطيها بهاي الطريقة. زين، وهاي عندنا هماتين الحبوب، هماتين لازم هسه تشربهن. يلا هي تشرب وحده وحده او اثنين اثنين، الله اعلم هي بعد طريقتها بشرب الحبوب. يلا دشرويهن. زين، وهاي طريقتنا بالمنتجات بشربهم، خصوصا اذا كانت مرة وعندكم طفل مثل حاله موده، يعني بسبب الفطر الريشي او الشتاق بصراحة ما ينجرع، يعني اما كبسول اما هيك انبلعت عافية. تمام، وهسه نكمل لها الباقي ان شاء الله يا ربي بصحة وسلامه كلكم.